عمرك سألت نفسك هو إزاي في ناس بتقلب حياتها 180 درجة؟ إزاي واحد زي إيلون ماسك من نام في الشارع بقى أغنى واحد في العالم؟ أنا مش هقولك نظريات ولا حكايات من ورا الشاشة. أنا هحكي لك حكايتي أنا اللي بدأت من ولا حاجة، وهقولك على 5 خطوات. كل خطوة كانت صدمة غيرت حياتي للأبد. الخطوة الأولى: اسأل، واسأل كتير جدا. كنت دايما بسمع كلام الناس: امشي زي الناس تمشي، خليك عادي، ما تفكرش كتير. بس الحقيقة التفكير هو اللي غير حياتي. زمان كنت شغال شغلانة عادية، بقبض آخر الشهر وبرجع أقول الحمد لله، بس جوايا صوت بيقول هو ده كل اللي في الدنيا؟ في يوم سألت نفسي سؤال بسيط: هو أنا ليه عايش كده؟ السؤال ده جر وراه 1000 سؤال. بدأت أبحث، أقرأ، أتابع ناس ناجحة، منهم إيلون ماسك. عرفت إنه من صغره كان بيقرأ 10 ساعات في اليوم، بيسأل، بيفكر، بيشكك. فبدأت أعمل زيه، كتبت كل الأسئلة اللي محيراني وبدأت أجاوب عليهم واحدة واحدة. الدرس الحقيقي: السؤال الصح ممكن يفتح لك باب ما كنتش عارف إنه موجود أصلا. الخطوة التانية: افشل وانهزم، بس ما توقفش. فاكر أول مشروع عملته كان أبسط من بسيط، كان بيع تيشيرتات على فيسبوك. استلفت 2000 جنيه وعملت إعلان وفرحت، لكن النتيجة ولا تيشيرت اتباع. افتكرت ساعتها إيلون ماسك لما صاروخه انفجر أول ما طلع قدام العالم كله، بس هو قال جملة فضلت محفورة في دماغي: Failure is an option here. If things are not failing, you are not innovating enough. يعني بالعربي كده: الفشل مش عيب، العيب إنك تفضل مكانك. فحللت كل حاجة. ليه فشلت؟ غيرت طريقة الإعلان، فهمت السوق، اتعلمت، وبعدها بسنة فتحت بيج فيها 60,000 متابع وبعت بأضعاف الرقم اللي خسرته. الدرس: الفشل مش بيكسر، الفشل بيعلم. الخطوة الثالثة: استثمر في نفسك حتى لو معكش فلوس. كنت في يوم بحوش عشان اشتري موبايل جديد، بس وقفت قدام نفسي وقلت هستفاد ايه؟ دخلت كورس ب 350 جنيه وده كان أغلى قرار في حياتي. الكورس ده علمني التصميم، ومن هنا بدأت أشتغل على مواقع فريلانسر، وكل جنيه جالي بعد كده استثمرته في كورسات أكبر، زي إيلون ماسك ما عمل لما علم نفسه هندسة عشان يبني الصواريخ بنفسه. ما استناش حد، ما استناش جامعة، اتعلم بنفسه. الدرس: أي فلوس بتحطها في نفسك هترجع لك أضعاف. الخطوة الرابعة: احلم كبير بس ابدأ صغير. كان حلمي أكون صاحب بيزنس، بس الواقع كنت بشتغل من أوضتي على لابتوب مستعمل وشبكة نت بتقطع. بس كنت فاكر دايما إيلون ماسك بدأ بزي اي بي 2، كان موقع صغير جدا لكن باعه بملايين. اللي بعده باي بال، بعد كده سبيس اكس. كل مرة بيبدأ صغير لكن بيحلم كبير. فأنا بدأت بخدمة بسيطة على موقع فايفر ب$5. اشتغلت واتعلمت وكبرت، وبعدها بسنة كان عندي فريق صغير بيشتغل معايا. الدرس: لو حلمك كبير مش لازم تبدأ بحجم الحلم، ابدأ بقدرتك ووسع بعدها. الخطوة الخامسة: ما تخليش رأي الناس يوقفك. لما بدأت أقول للناس على مشروعي ضحكوا سخروا، قالوا لي انت هتعمل زي إيلون ماسك يعني؟ ساعتها حسيت ان كلهم ضدي، بس كنت مصمم اكمل. الناس كانت بتضحك عليه كمان لما قال لهم هيبعت صواريخ للمريخ، بس النهارده العالم كله بيتفرج على صواريخه وهي بترجع تهبط لوحدها. الفرق الوحيد انه كمل وانا كملت. الدرس: لو بتدور على رضا الناس عمرهم ما هيرضوا. انا مش إيلون ماسك، بس انا خدت من طريقه فكرة وحطيتها على طريقي، وافتكرت دايما الجملة دي: Start now where you are with what you have. صلي على النبي واشترك في القناة لو عجبتك القصة، ولسه في كتير جاي. وسؤال ليك بقى: ايه اكتر خطوة من ال5 دي أثرت فيك؟ واكتب لي في التعليقات